اهلا ومرحبا بكم كاملين في فيديو جديده ديال قناتكم شوشو شانيل. كيف نتوما نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو ان شاء الله تلقاكم في احسن الاحوال. كما كتشوفوا من هذه المقاطع الاولانيه ديال الفيديو، انا اليوم معكم في مدينه اسفي، وغنبدا معكم واحد السلسله ديال الفيديوهات الخاصه بالمدينه ديال اسفي واحد المدينه زوينه بزاف، وعندي بها واحد التعلق شديد وواحد الحب منذ الصغر. كما كتعرفوا كنت ساكنه انا في مراكش ملي كنت صغيره، وفي لي ويكاند وهذا كنا كنمشيو للصويره والاسفي، وداكشي علاش باقي لحد الان كبرت وباقي لحد الان كيعجبوني. المهم هادشي اللي كنوريكم في الاول الفيديو، هذه الدخله ديال اسفي. على اليمين ديالنا كاينه الاسوار والبيبان ديال المدينه القديمه، وعلى اليسار ديالنا كاينه المدينه الجديده طبعا ديال اسفي، وقبالتنا مباشره غنشوفوا البحر. المدينه ديال اسفي كما كاملين كتعرفوا هي مدينه الخزف والسمك، وفيها الحوت وفيها الخزف ولا الفخار طبعا كما كلشي عارف. وكاينه بالضبط 200 كيلومتر في الجنوب الغربي ديال كازا ديال مدينه الدار البيضاء، وفي نفس الوقت 160 كيلومتر على مراكش. انا في هذه الرحله هذه كنت في مراكش، ومن مراكش جيت انا والعائله ديالي لمدينه اسفي، وبغيت نبارطاجي معكم جوله في هذه المدينه الجميله الرائعه اللي فيها بزاف الحاجات. في هذا الفيديو غتشوفوا واحد الحاجه خاصه، يعني الكورنيش والقصر البحر، وفيديوهات مجا غتشوفوا لي ديتاي اخرين خاصين بمدينه اسفي. دونك تبعوا هذا الفيديو هذا، وتبعوا حتى السلسله المجايه ان شاء الله ديال الفيديوهات ديال مدينه اسفي. شوات عندي واحد الملاحظه بغيت نقولها قبل ما نبداو الفيديو. ما تستغربوش اذا شفتوا الناس لابسين دومي مانش او لابسين شي حاجه، او اذا شفتوني انا لابسه شي حاجه خفيفه. هذا الفيديو تصور في شهر 6 ديال 2021، ولكن عاد جبرت الوقت باش نعمل له المونتاج ونبارطاجيه معكم. دونك خليكم مع الفيديو شوشوات. شوشوات كاين هذا الرونبوان، هذا هو اللي كيفرق ما بين المدينه القديمه اللي كاينه اللي هنا، هما الصور ديالها ياكم، ها هي كاينه كامله هنا ومشى هيدا، ولتحت كاينه المرسى. هادي قصر البحر هذا الرونبوان هذا بيناتو، وهنايا كاينه مدينه جديده، يعني المدينه القديمه اللي كتكون مدوره بالصور ديال شحال هذا، وهذه مدينه جديده كاينه من هاد الجهه هذه. دابا الدنيا باقا خاويه حيت الصباح بكري، ولكن ها هما الحوايج تبداو كيفتحوا شويش. الدنيا خاويه نورمالمون، هنا كيكون عامر كيمشيو الناس كيتمشاو وكلشي. ها نتوما من لهيه كاين البحر، ومن لهيه المرسى راه هي، باش تعرفوا شويش كيفاش زعما اسفي عامله وصافي. هذا مكان شنو خصك كيما بحال ميشو سعايح. هذه هي مدينه جديده. هنايا قلت لكم كيكون كامل بالسواق، راه منين جينا من ليهن هنايا كامل كيكون بالسواق وديك الشيء، ولكن الحوانات وهذا الساعه دابا باقي نتوما كتشوفوا يلاه كيفتحوا، الا فتحوا ديك الساعه نعمل لكم فيهم دوره. خليكم على فيديو. شوشوات هنايا الكورنيش ديال اسفي. ما كايناش لا بلاج كاينه من جهه اخرى، من الجهه الشماليه د اسفي. هنايا من هاد الجهه كاين لا فاليز، يعني كاين الحجار ماشي منحدر، اش كتسمى لا فاليز، يعني ما كاينش لا بلاج اللي فيها الرمله، كاين الجبال والحجار ولتحت الماء. مرت صاحبت مع واحد القطيوط في اسفي، ها انتم شوفوا. غتوريه البحر، وريه دوروا لي نصوروا الزين نيون. شنو كيعيط لي قال لي فوالا زيد نيشان. هانتوما هنايا كاينين خيوات وديك الشيء، هانتوما كتشوفوا. هنايا هاد الساحه عاملين فيها لي بون وديك الشيء، بنادم اللي بغا يجلس وكذا. فوالا البحر بصح ما هايجش بزاف، نورمالمون كيكون هايج. هنايا كاين لتحت كاين الصخر، ولكن دابا جاني شوفوا واحد لي باطو في لو لارج ليهن، عرفت مبينين شي والو. ها هما جوج
الثاني كاين واحد باركو عاود في هاد الجهه هادي، راه كحال ستيتو ما غيبان لكمش. بالحق سبحان الله العين المجرده كتبين الحاجه احسن. بركه ما تهزو تهبطو تهزو تهبطو. قلت لكم العين المجرده كتبين الحاجه احسن، ماشي فحال شحال ما زعما ولات الكاميرا كانت بروفيسيونيل وكتشبر مزيان وهذا، ولكن سبحان الله العين ماشي فحال. دابا هذا من النظر انا كنشوفو قبالتي بعيني وكنشوفو حتى هنايا بالكاميرا ما جانيش شي، المهم ما قنعنيش وصافي، جاني ماشي فحال اللي كتكون العين. المهم قصر البحر راه هو قبالتنا، ها هو حنا غنمشيو له نشوفوه. وهذه ها هي لافاليز ديال هنا كطلع على المحيط الاطلسي. ها نتوما شفتوا المنظر، هذاك العمارات اللي كيبانوا لكم اللي طالعين دوك لي باتيمون، هذاك المرسى. شوفوا هنايا شحال الزبل، خساره زعما الصراحه. دابا كيسيب بلاستيكات كيرمي الزبل. الصحه هي هذه فيها لي بون، فيها هاد لي بوبيل هنايا اللي بغى يرمي الزبال وداكشي. هنايا في العشيه كتكون عامره، دابا الصباح والشميشه بنادم كيتفادى الشمس وهذا. هذه هي الكورنيش ديال اسفي. و اون فاس د لا كورنيش كاينين هاد لي ريستورون هادو اللي فيهم التحتي وفيهم حتى لا تيراس الفوق وديكشي كما كتشوفوا. حتى هما كيعملوا الحوت وديكشي، اللي بغى ياكل الحوت مثلا هيدا قبالة البحر الا غيطلعوا الفوق راه غيكون عندكم لا فيو على البحر. هنايا في الاخر ديال الكورنيش كاين اللي هنا قصر البحر، هو هذا اللي كتشوفوا، ولكن هنا نتوما كتشوفوا عاملين ممنوع الدخول حيت كيريستوريو فيه شي حاجه. نورمالمون الدخله كانت كاينه، كنت دخلت شحال هادي، كنت جيت انا ومريم ديك الساعه، كنا جينا انا ومريم، ماشي انا وصحاباتي، ملي كنا جينا انا وزينب واسيه صحاباتي ما كناش جينا، كنت جيت مع واحد صاحبتي اخرى ودخلنا. كان كاين اولا العكس ما عقلتش، المهم كان كاين تما واحد السيد وكاين هاد الصوار هادو ديال هاد القلعه هادي. دابا حاليا هانتوما كتشوفوا ممنوع الدخول لانهم كيعملوا لي طرافو دو ريستوراسيون، اعمال ترميم كيعملوهم هنايا. دونك شي مره اخرى ان شاء الله ونعاود نجيبكم. هذا هو قصر البحر من ديك القصبه اللي قلت لكم اللي معروفه بها اسفي من شحال هذا. كانت قصبه دفاعيه، راكم عارفين فيها المدافع وديك الشيء. لا المهم هذه هي القصبه ديال باب البحر من الجهه الاخرى، شفناها من الجهه اللي هنا، وهذه كيرمموا هذيك الشيء ما قدرتش ندخل لها. هذه هي الجهه ديال الاخرى، يعني عندها واحد الوجه على البحر وواجهه من هنايا من جهه المدينه، والمدينه القديمه هي قبالتنا. هذا كيسميوه قصر البحر. شوفوا ديك الركوه شنو عاملين فيه واحد بحال الباركو. طبعا ان شاء الله غنديكم المدينه القديمه ديال اسفي، ولكن غتشوفوها معايا في فيديو اخرى ان شاء الله. صافي يلا خليكم، غنقول لكم السلام عليكم على بروشين فيديو باش تشوفوا معايا فيها المدينه القديمه ديال اسفي.